السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. درسنا اليوم أدوات الرابطة. وأنا ذكرت في مقطع سابق أن الأدوات 4 في الأردية في جملة اسمية: ه وه وهو وهو، وقد ذكرتها مفصلا في ذاك المقطع، فإن ما شاهدتم ذاك المقطع فشاهدوه أولا حتى تفهموا، وبعد ذلك شاهدوا هذا المقطع. فكل ما ذكرت في ذاك المقطع باعتبار كون المبتدأ اسما ضميرا. أما إذا كان المبتدأ اسما ظاهرا فتأتي أداتان في الأردية: ه وه، ه للواحد وه للجمع، وحينئذ لا تأتي هو وهو لأنهما خاصتان بالضمائر، فه للواحد وه للجمع. يعني إذا كان المبتدأ اسما ظاهرا مفردا فتأتي أداة ه، وأما إذا كان المبتدأ اسما ظاهرا جمعا فتأتي أداة ه مع نون غنة. ومن المهم ذكره أن المبتدأ أحيانا تأتي بتركيب الإضافة، يعني يكون المبتدأ مضاف ومضاف إليه، فحينئذ نراعي مضافا في دخول أداة الرابطة للمضاف إليه. معناه أن المضاف إذا كان مفردا فتأتي أداة الرابطة ه لأن المضاف مفردا، وأما إذا كان المضاف جمعا فتأتي أداة ه مع نون غنة للجمع، لأن الأصل هو المضاف لا المضاف إليه. مثاله في الأردية مثلا نقول: زید کی بکری چھوٹی ہے، زید کی بکری چھوٹی ہے، فهنا المضاف بكري. وكما هو المعلوم أن المضاف إليه يأتي أولا في الأردية بخلاف العربية، لأن في العربية يأتي المضاف أولا ثم المضاف إليه، فهنا بكري مضاف، وبكري هنا مفردا أدخلنا ه أداة الرابطة للواحد. ومثال آخر: زید کی بکریاں چھوٹی ہیں، فهنا انظروا تغير المضاف يعني بكرية، فتأتي أداة ه مع نون غنة لأن المضاف جمعا، فلا نراعي المضاف إليه لأنه مفردا، مع ذلك أدخلنا ه مع نون غنة لأن المضاف جمعا. فخلاصة الدرس أن المبتدأ إذا كان اسما ظاهرا فتأتي أداتان فيها: إذا كان المبتدأ مفردا فتأتي ه لكون المبتدأ مفردا، وإذا كان جمعا فتأتي ه مع نون غنة لكون المبتدأ اسما ظاهرا جمعا. أرجو أنكم فهمتم جيدا، وإذا كان عند أحدكم سؤال فليكتب في التعليق فأنا أجيبكم، والرجاء منكم جميعا دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.